بشريفة يوم كامل هو على اغتصابه، ينام وياي، ينزعني ملابسي كلهن وينام وياي. اقول لك انت تحكين حكي خطر، شنو يعني ما دا استوعب هذا الحكي. انا ما دا يعني بس ما ادري تباين علي، بس انا دا استوعب هذا الموضوع، يعني فعلا هذا اللي تكذبين علي، ناصبه علي. حق ما الزهرة الحسن. لا تحلفين، انا ما تستحلفين، بس ما دا استوعب الموضوع. زين هو ابوك لو خاف مو ابوك؟ ابوي. شو خاف مو ابوك؟ لا ابوي، اخذني الفندق شريفه، نزعني ملابسي، قلت له ابويا شلون تنام وياي؟ انا مرة يعني زوجة وهاي. قال ابويا كان الرجال الغريب احسن من عندي. شلون هيك يقول لك؟ انا ما عقلي راح يوقف، بس الله حسين لحظة. يعني احلى شيء الفندق اسمه فندق شريف، اب ياخذ بنته ويمارس الجنس وياها ويقولها بنتي هو الغريب افضل من عندي. هو هذا التشيع، رواديد التشيع، يعني المرجعية وتربيه الحسينيات شو تطلع؟ تطلع هالنماذج ونماذج مثل ايوب التميمي وسعد فاصل اللي يهددون العراقيين لما يفضحون ديانة التشيع ويقول لك احنا من اتباع ال محمد. إيه، سلام عليكم.